السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم أمينة انسبيراسيون. الفيديو ديال اليوم هو عبارة على فكرة أو لا دي اي واي ديكور الحائط، يعني ديال الشامبر ديال الأطفال، اللي غادي نحتاجوا فيه مواد اللي هي سهلة بسيطة متواجدة عندنا في المنزل. بما أننا هاد الأيام الحجر الصحي وقاسم في المنازل ديالنا، غادي نعطيكم هاد الفكرة اللي هي سهلة بمكونات اللي عندنا يعني متواجدين في أي منزل، ندوزوا بهم الوقت، وكذلك انكم تسلوا فيهم وتصايبوا اشياء لي شامبر ديال الاطفال ديالكم وتفرحوا وليداتكم، بما ان يقدروا يعني حتى وليداتكم يساعدوكم. بالنسبه هذا الديكور ديجا كنت صايبه شحال هادي تقريبا قبل ما نفتح القناه، كنت صايبته في يعني التزيين ديال في البيفي ديال الزياده. انا هنايا غادي نحيد هاد الشيء كامل لانها تخسر، وغادي نريكوبيري فقط هاد الكرتونه اللي غادي هي اللي غادي نريكوبيريها باش غادي نصايب بها هاد لا دي اي واي، لان الكرتونه رقيقه وفي نفس الوقت قاصحه. بالنسبه لا دي اي واي غادي تكون على شكل غمامه اللي غادي نكتب فيها الاسم، يعني تقدروا تكتبوا فيها الاسم ديال الطفل ديالكم، يعني على حساب لا شومبر اللي تحطها في اسم، يعني اسم الطفله او الطفل ديالكم اللي غادي نديروا ليه الديكور لا شومبر. تبقى كذلك انكم تصايبوها فقط بجوج الالوان او لا تصايبوها سامبل، تبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا فضلت انني غادي ندير فيها الاسم. رسمت على شكل غمامه وغادي نقطعها، وغادي ندوزو كيفاش غادي نصايب لا دي اي واي. وهانتوما معايا شوفوا يعني الايطاب باغ ايطاب حتى الشكل النهائي. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم هي فكره بسيطه من اشياء اللي هي متواجده عندنا في المنزل، يعني نتسلاو بها، ندوزو بها وقيت في المنازل ديالنا، نبتكروا اشياء وندوزو يعني بهم الوقت، وكذلك نتسلاو بهم مع الاطفال ديالنا. بامكانكم يعني تبارطاجوا هذا العمل مع الاطفال ديالكم حتى هما يعاونوكم في نفس الوقت باش انهم يزينوا يعني الغرف ديالهم. تتبقى هذه فكرة فقط، ونخليكم مع لي زيتاب حتى للشكل النهائي.